طبعا. انت عندك بروسيس طيب بتعملها كل مرة عشان تطلع 100%؟ اول ما نمضي العقد واروح البيت وابتدي الفكره عقد وبناخد اللي ما بناخدوش دفعه التعاقد ونتصور ماشي. هي دي. احب اطمن عليك برضه. لا عيب عليك. انا اشرف الزفتاوي، مؤلف موسيقى تصويريه. قيد عائلي، ملف سري، 11 زودياك، الصندوق الاسود، ورقصني يا جدع، والغرفه 207 اللي هي اخر واهم حاجه. كل الحاجات دي يا جماعه ما ينفعش تتفرجوا عليها ولا تحسوها ولا يعني تفكروا عنها من غير العامل السري. والعامل السري ده اللي بيعمله مسيو اشرف الزفتاوي. الو صباح الفل، مساء الخير. الساوند كله بقى. ايوه يلا. ملك الموسيقى التصويريه او مؤلف موسيقى تصويريه. مؤلف موسيقى تصويريه. هي بتشتغل كده صح؟ والاعمال اللي انا قلتها دي كلها اعمال من اعمال تانية كتير انت اللي عامل الموسيقى التصويريه بتاعتها. يس الحمد لله. نبتدي بالغرفه 207. نبتدي بالغرفة انت بتتفرج عليه وانت تقول لي الرعب وبتاع في يا جماعه وبالراحه شويه وكده. دلوقتي بس عشان نبتدي صح، الموسيقى التصويريه في اي مسلسل او اي فيلم هل هي اللي بتبقى التتر ولا هل هي اللي بتبقى في المشاهد اللي هو مثلا واحد ماشي في ده، ولا هل هو عارف الفيديوهات اللي بتطلع اللي هي بيجيب لك حد مثلا ماشي فيقوم هو حاطط عامل كده، او يجيب كيس شيبسي مثلا يشخبطه فتحس ان هو مؤثرات الصوتيه. مش مؤثرات صوتيه. اوكي. ده ساوند ديزاين. ده ساوند ديزاين. ده مش انت. انت الموسيقى التصويريه بالظبط كده. احكي لنا بقى عن غرفه 207 وبعد كده هنشرح الموسيقى التصويريه اكتر ان ديتيلز. بص الغرفه 207 كان هو بروجكت من اصعب واحلى البروجكتس انا اشتغلت عليها. من وقت ما بعت الورق عشان نقراه والبريفز مع المخرج وبداية من كتابة التيم الموسيقية والتأليف وبعدين التسجيل بروجكت يعني أصعب واحد يعني؟ أصعب واحد. يعني احنا اشتغلنا عليه سنة على نفس المشروع. من أكتوبر يعني خلصنا في سبتمبر. مين انتوا يعني انت اشتغلت على المزيكا بتاعته لمدة سنة مع يعني الجزء التأليف الموسيقى خد أول 2-3. اوكي. بعد كده بقى السكورينج بقى بتاع الحلقات نفسها هو ده اللي خد وقت طويل قوي. لا يعني ايه معلش سكورينج حلقات؟ سكورينج يعني لما الحلقه بيعملوا فيرست كات كده، اول طلعه كده من الحلقه. ماشي. نبتدي نحط المزيكا عليها، نختار مع المخرج فين هيتحط المزيكا، ليه عايزين نحط المزيكا على سين معين. ماشي. عايزين نوصل المشاهد لأني حالة في الجزء ده. ماشي. ايه ده؟ طب لحظه بس عشان انا شغال معاك في عرفت الموضوع ده قريب. انا ببقى شغال ممثل على جنب يعني في الوقت الفاضي. لا انا في حاجه مش فاهمها دلوقتي. هو انا كنت متخيل الموسيقى التصويريه دي بتحصل بعد ما التصوير بيخلص زي البوست برودكشن زي المنتجه، فانت بتشوف المشهد وتبتدي تلعب مزبوط. عليه المزيكا. مظبوط. امال سنه ايه؟ ايوه ما احنا الحلقات قاعدين بنشتغل عليها اكتر من 9 شهور. فهو تصوير المسلسل اصلا لا ده خلص. ده خلص. المسلسل خلص تصويره يمكن قبل رمضان يعني في فبراير. احنا من فبراير بقى لغايه ما نزل 2021. لا 22 فبراير 22 خلص. ومن ساعتها بتمنتجه. ايه ده؟ بس دي حاجه غريبه قوي. انا كنت بصور دوبامين. احنا يعني انا ما كنتش لسه خلصت، كانت الحلقات بتعرض. هم خدوا وقتهم في البروجكت. طب ماشي 207 انت عملت غيره كتير قوي. كله نفس الكيس؟ لا طبعا. ما هو ده قصدي بقى. لا. احنا عشان احنا هنتكلم عن 207 تحديدا. 207 كيس مختلفه خالص عن اي حاجه تانية انا عملتها شخصيا. اوكي. البروسس بتاع الشغل نفسه ده مختلف تماما عن اي حاجه انا عملتها، لان كل حلقه كنا بنشتغل عليها كأنها فيلم مستقل. هي الحلقه ساعه ساعه كأنها فيلم يعني. مظبوط. وبعدين الكميه الاحداث اللي جوه كل حلقه وكل حدث ليه تقل فظيع. وانت بقى بتحاول تديزاين بتحاول ديزاين الاحساس بتاع المشاهد ثرو الحلقه.
فمرهقه، لان ممكن تشتغل على سين يبقى حلو السين لوحده بس مش لايق على بقيه المسلسل. بالظبط كده. يبقى انت بتعمل حاجه زي حاجه متصله وبعدين الباقي بيبقى بالزبط. مختلف عن بعضه، يبقى فيه زي توناليتي معينه طول المسلسل. مظبوط. بتاعه الغرفه 207 مظبوط. انا عايز اساتل تون، عايز المشاهد طول ما هو بيتفرج على الحلقه مفيش ثانيه يطلع من المود ده. فهي دي الصعوبه بتاعه السكورنج بتاع الحلقات. تاليف الموسيقى نفسه هو ده اسهل حاجه اصلا جدا. لكن انك تركب المزيكا على الاحداث هي اللي مش سهل، ساعات بتبقى مستحيله. بس بيبقى هو في الاخر في زي ما تقول دي اغنيه او مش اغنيه، مثلا في اغنيتين 3 دول غرفه 207 ومنهم انت عمال بتقطع بس احنا ما عملناش كده ما عملناش كده. ده الطبيعي، ده الطبيعي. بص تعالى نرجع خطوه. طب تعالى هقول لك على حاجه. احنا ابتدينا برضو بالصعب. خلينا نمسك اي اكزامبل تاني لحاجات انت عملتها عاديه ونتكلم على البروسيس بتاعها، ايه اللي بيحصل، انت بتعمل ايه فيها، وبعد كده نقارنها ب 207 فنطلع ايه المختلف فيها. بص البروسيس الطبيعي بعد الاتفاق ونتكلم مع المخرج عايز الموسيقى تقول ايه في المسلسل، نروح نألف موسيقى ونسجل ونميكس ونماستر. تخلص الحلقات يبعت لك فيرست درافت عشان نشوف المزيكا اوريدي ماشيه ولا لا. يعني انا ممكن اقرا السكريبت وابقى شايف متخيل حاجه انا كموسيقي، بس اللي يتصور يبقى حاجه تانية خالص. المود مختلف انت عارف. ايوه أكيد. ما احنا بنقرا سكريبت بنتخيل ان انا بعمل حاجه بعدين بلاقي نفسي المخرج عايز حاجه تانية تماما بالظبط. فتلاقي نفسك لا ايه ده مش هي. فانا بحب كمان اروح ساعات التصوير يعني عشان تاخد المود. بس ده طبيعي يعني. متخيل انا لو مكانك هبقى عايز اروح اشوف من الاول اللي انا ببقى قاعد قلقان. طب انا الفت حاجه انا شايف ان هي ماشيه مع وممكن المخرج موافق، بس مش هنعرف الا لما يطلع اول مونتاج من اول حاجات تتصور ونتاكد من الكلام ده. فبحب اروح التصوير يبتدي تعالى نسكيب لغايه ما ايه الحلقه دلوقتي خلصانه. نبتدي ناخد الموسيقى اللي احنا عملناها ومعظم الوقت هي بنسميها ميوزك اديتنج بقى. يعني مش بنسكور كأنه فيلم. بناخد اوكي دي حته سسبنس فالفولدر بتاع السسبنس ميوزك فين، نبتدي زي البازل نركب وبعدين نوصل بقى الحاجات مع بعض. هي دي بيبقى شغل صغير بنعمله. ده يوجولي الطبيعي يعني. بس عندي سؤال معلش هنا. شور. يعني انت في الطبيعي انت بيبقى لما يجي لك فيلم let's say في جوه الفيلم ده في سسبنس وفي كوميدي وفي دراما فيلم. في حتت قصدي معلش مسلسل في حتت دراما وفي حتت كوميدي وفي حتت سسبنس في حتت رعب. مظبوط. فهل ده معناه ان هم 4 نفس المسلسل؟ ما هيحصل عادي. خلاط جامد. الاربع فبتضطر تعمل 4 تراكات مختلفه ولا هو تراك واحد جواه فهمتك كريشندو معين؟ لا مثلا لا يعني بص حاجات رمضان مثلا علشان البرودكشن ساعات بيصور لغايه اخر لحظه في رمضان، فبنعمل مزيكا وبنسلمها للمونتير هو اللي بيحط المزيكا علشان هو بيمنتج والحلقه هتنزل بكره او بعد بكره. مفيش وقت نبعت لاشرف يقعد ياخد الاسبوع في الحلقه يسكوب. مفيش الكلام ده. تمام. ده حاجات رمضان بس في اللي انت بتقول عليه بقى انا بقرا السكريبت واشوف ايه الجانرز اللي موجوده. أوكي. زي ما انت قلت كده بالظبط. انواع المزيكا كلها اللي موجوده. انا شايف ان اكتر حاجه موجوده في مسلسل سسبنس فهعمل as much as possible حاجات سسبنس لان ده هيساعدني انا في الشغل في اخر انا اللي بسكور الحلقه. فلا يعني هي مش تراك بس يعني اوكي. يعني ممكن نتكلم 10 15 تراك في الجانرا. والحرفه بقى انك تعرف تعملهم بستايل، انك تعرف تركبهم كتير في حتت مختلفه وتعرف تكات وتلوب حتت معينه من غير ما المشاهد يحس ان المزيكا مكرره. يعني مش مقطوعه موسيقيه بتبقى ليها بدايه وليها نهايه. اوكي. الفكره ان هي تبقى دايما بنسميها زي ميوزك باد، يعني حاجه عايشه كده ما تفهمش هي بتبتدي امتى وبتنتهي امتى يعني. اوكي. فبنعمل بقى الجانرز دي كلها يعني ونسجلها ونخلصها ونستعد بقى نحط بقى المزيكا على الحلقات. This podcast is powered by VOO, a mart in an app.
طب وايه ده بقى اختلافه ايه عن 207؟ 207 اشتغلنا على كل حلقه كانها فيلم، لان كل منفصل خالص بقى لان كل حلقه ليها قصه، ليها الظهور اللي بيسموه ايه سبيشال جاست. كله في مره ضيف شرف طالع بالظبط، ضيف شرف ليه القصه بتاعته. المزيكا نفسها التيم ثابته، بس بنبتدي نوركستريت او نوزعها بطرق مختلفه تناسب الحدث بتاع ضيف الشرف والقصه بتاعته. فحقيقي كان 10 افلام، مش حلقه، مش مسلسل واحد 10 حلقات. الموضوع مش عارف، حسيته كان هيبقى سهل، حاسه معقد جدا مش عارف. وعندي اسئله كتير يلا بينا في التكنيكاليتيز بتاعتها. يعني دلوقتي احنا لما بنصور المسلسلات بالذات بتاعت رمضان اللي انت اتكلمت عليها، او مسلسلات عامه المنتج عايز يصورها دلوقتي حالا وينزلها دلوقتي حالا، لان هو كله بيبقى عايز كده وبسرعه. زي ايام المدرسه ما تذاكرش الا قبل الامتحان نفس القصه. فاحنا لما بنيجي نصور بنصور باللوكيشن. فانا باجي اخش اصور اول يوم بصور حلقه 30 مشهد 2 حلقه 3 مشهد 16. انا لحد النهارده ما شفته بتعملوا كده ازاي، ده جنان بجد مش قادر اصدق انك تبقى في اخر سين في وترجع الحلقه الاولى والمفروض ده ماستر سين وهو بيموت بقى وهو لسه ما عاش الرحله بس هو لازم يكون عاشها في دماغه. صعبه. فاحنا هو ده اللي بيحصل بالظبط. بعد كده بيبقى عندك مثلا تصوير لتسي 3 شهور او 4 شهور، بنصور 6 ايام في الاسبوع. فانت عمرك ما بتعرف تخلص حلقه كامله متكامله الا لما يعدي يمكن شهر ونص، لان هو بيبقى كل حلقه فيها لوكيشنز كتير جدا. فممكن اللوكيشن حلقه 1 وحلقه 30، فانت عمرك ما هتوصل. صح. الكيس دي انت بتعمل ايه بقى؟ بيخلص هو مثلا شغل 2-3 وبيبعت لك وانت بتشتغل بالمشهد، ولا لازم تستلم منه حلقه كامله متقفله عشان تعرف تشتغل؟ لا خالص. انا بحب اتفرج على كل فوتج بيطلع كل يوم. بيبقى فيه المونتير بتاع السات بس بيأدت مع الكلاب والنهايه. انا بحب اتفرج علشان اخد مش بسكور الحاجات دي، بس بشغلها وانا قاعد بألف المزيكا، ان بتسهل عليا ان انا عارف ان انا ماشي في الطريق المظبوط، بس باخد منها المود العام. وفي بيبقى فيه الماستر سينز دي اللي عارفين ان هيبقى فيها شغل كتير. ما انا ببقى قاري سكريبت زي الممثل، عارف ان مثلا في الحلقه ال30 بس الشخصيه بتاعته بقى بتضرب 15 طلقه وبيحارب بقى. انا ببقى مستني السين ده يتصور اخده، لاني عارف السيكونس ماشي ازاي. ممكن نبتدي اشتغل على السين ده حتى لو هيحصل فيه ادتس كتيره، بس السكيلتون كده الهيكل بيبقى معمول. بتسهل الدنيا بقى لما الحلقه تخلص خالص، نقدر نقفل بقى، يعني نقصر الحته دي، نطول الحته دي، نعمل كريشاندو اعلى في الحته دي. طب وايه اللي بيخليك تختار مزيكا عن مزيكا؟ يعني انت دلوقتي قلت عندي فولدر كله سسبنس، وعندي فولدر كله رعب، وعندي فولدر كله ضحك. ايه اللي بيخلي المشهد المعين ده انت هتحط فيه الحته دي من الفولدر فايل نمبر 1 مش فايل نمبر 2 مثلا؟ حسب موقعه في الحلقه، ايه اللي هيجي بعديه، ايه اللي قبليه، عايز اقول ايه من المشهد. يعني ممكن في مشهد عايز اخلي المشاهد يحس ان ايه ده اكتشفنا حاجه كبيره، بتوهه وهو هيكتشف لا الحاجه بجد في اخر الحلقه. يعني ممكن تلعبها بطرق هي دي اللذيذ بس دي قرارك انت؟ لا، بيبقى بيني وبين المخرج طبعا. يعني بنبقى متفقين من الاول اللوجيستيكلي كده الدنيا هتمشي ازاي. طبعا هو انا ممكن اطلع بره الموضوع ده واجرب حاجات، والمخرج يقول ايه ده دي فكره لذيذه، او ممكن يقول ايه ده خالص، فنبتدي من سكراتش تاني. هي زي البازل يعني. فممكن المشهد يعني بيسموه فور شادوينج، اللي هو انا شخصيه ماشيه في الشارع، ممكن اقول لك ده في حاجه خطر مع الشخص ده، يعني في حاجه هتحصل، وممكن اسيبه خالص علشان مش عايزين المشاهد يحس ان الشخص ده مثلا هيطلع زي سمكه القرش كده وهي تن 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 بالظبط. وممكن يطلع يعني انت المشهد بتاعك ممكن يبقى واحد بيتمشى في الشارع، وانت على حسب المزيكا اللي هتحطها انا ببقى متخيل ايه اللي هيحصل بالظبط كده. هيموت
ده هيقابل حبيبته، هيقع في بلاعه حاجات كده. وبقول لك ايه الحاجات دي والله فعلا بتعلق. يعني انا دلوقتي يعني فعلا انا اراهنك ناس كتير زي اللي انت بتقول دي مش بهزر. انت متعايم جوه ومقلق هتلاقيها شغاله في دماغك. ايوه يعني جون ويليامز لما سمعته في انترفيو بيتكلم على جوز، ستيفن سبيلبرج بيقول له يعني هي بس ده ثيم كده، يعني كان متوقع بقى جون ويليامز بقى هيعمل، فقال له لا، يعني هو الشارك في حد ذاته هو مع يعني غريزة وهو نقلة واحدة عنده، يعني مش هندي عمق للشخصية، حاجة بيزك قوي، حاجة بسيطة كأنه موتور دن دن دن، وكل ما بتسرع تحس ان الخطر. عبقرية في قد ايه هي سلسة وبسيطة، يعني دي في حد نفسها كانت عبقرية. طب امتى بتبقى المشاهد ما بيتحطش عليها مزيكا خالص؟ وده سؤال خطير. عارف انت الواحد بيحس بالحاجة لما لازم يكون اتعرض لعكسها. يعني عمره ما هتحس بالماستر سين غير لما يبقى مقابله حاجة كانت اهدى بكتير. الهدوء قبل العاصفة. الهدوء بالظبط. مشكلة يعني بحس برضو في الصناعة بتاعتنا ان احنا بنزود جدا في المزيكا، يعني بنعامل كل سين على انه ماستر سين. ده في الدول العربية. يعني لما تتفرج على مزيكا بس بالملل خلينا نمشيها مزيكا بس. ماشي، خلينا نمشيها مزيكا بس. تتفرج بره على الماستر سين بتاع الفيلم، الشخص بيموت وبيعيط مفيش مزيكا خالص. يعني بحاول يعني هو الاكشن نفسه بتاع السين ان هو بيموت وبتاع ده ازمور كافي ان هو يوصل للمشاهد بالظبط. لو انت ما وصلتليش الاحساس بالتمثيل، عمر ما المزيكا هي اللي يعني ممكن نقعد نعصر في الايموشن. المزيكا مكمله بس هي مش هتبقى بالظبط. هو بقى بره بيستعمل المزيكا علشان هو عايز من اول ثانيه لاخر ثانيه يبقى اللاين بتاعه اولموست كده، الايموشن بتاع المشاهد يفضل كده، وممكن يعلى سنه. هو مش عايز يخليه يطلع في بيكس عاليه وينزل. هو ده مرهق. انا كمشاهد لما بتفرج على حاجه كده وايموشنز ومزيكا عاليه تتعب تيجي في اخر الفيلم تبقى مرهق. لا وبعدين خلاص انت بيجي الماستر سين ما بتبقاش انت عيطت ساعتين قبل كده خلاص يموت يعني. فتلاقي المشهد بيعيط وخلاص، وبعدين وهو بيفيد على السين بعدين تلاقي المزيكا كده اتسحبت وراحت. احنا هنا وهو بيموت بقى انا هعمل مزيكا بقى اعلى منه فلازم فنفضل نعلي على بعض. هي لوحدها حلوه لو هتبقى فيديو كليب دقيقه بس، جوه الحلقه كلها هي بتبقى مرهقه. حلوه قوي الحته دي عندي بقى. الفرق بين الغرب والشرق في الموسيقى التصويريه غير الفرق اللي انت حكيته دلوقتي، ان هو استعمال الموسيقى ازاي عشان نعالج اخطاء او ازود من احساس معين او هل في فرق بما ان انا عربي زي مثلا في المزيكا انا العرب بنحب نسمع الدم والتك والطبلة والناي والقانون والحاجات دي، بره جيتار وحاجات اكتر يعني بنسمع كل حاجة بس قصدي هل ده بينطبق على الموسيقى التصويرية في الافلام والمسلسلات؟ يعني انت لو انت سمكة القرش دي جوز لو جوز دي في الساحل وانت اللي بتعمل الموسيقى التصويريه بتاعتك كنت هتستعمل نفس ولا كنت لا تجيب لها ملوك يعني ولا هتستعمل حاجه تانية عشان تليق بدماغ البني ادم العربي؟ يعني ممكن كنت استعمل حاجه زيها بس هي احنا بنوزع برضو الموسيقى حسب الانفايرمنت بتاعت الحدث. يعني ما ينفعش مثلا اسكور او الف موسيقى لمشهد حب في الصعيد زي مثلا مشهد حب في الساحل، احساسهم مختلف خالص، الانفايرمنت مختلفه خالص، فهتلاقي الالات مختلفه جدا. يعني هتلاقي مثلا احنا بنستعمل الالات الشرقيه بجد في الحاجات في الجنوب اكتر، ولو رحنا الاقصر اسوان وحقبه زمنيه قديمه هتلاقي التوزيعات اختلفت تماما.
لازم زي الغرفه 207 احنا آلاتنا كلها اوركستريه، وحتى طريقه التوزيع من فتره الستينات علشان المشاهد وهو بيتفرج ما يحسش ان في حاجه غلط. يعني ما ينفعش يبقى مثلا مشهد في الستينات وشغل له دب ستيب مثلا او هاوس. بره بيبقى عندهم الجراءه ساعات. لا بس بيعملوا كده، انا لسه اقول لك بره بيبقى عنده الجراءه انه يعمل كده. ساعات بتنجح جدا وساعات بتفشل. بس لازم يكون الفيلم موده كده، فيلم موده اصلا ان هو مزبوط. فيلم مختلف مزبوط. وعمال بيجمع ما بين قدام وورا زي حاجات كوينتين تارانتينو مثلا. مظبوط. اي حاجه بتنفع لان هو ده الفايب من الاول من اي حاجه مستعد تاخد اي حاجه. صح، انا موافق جدا. وعندهم الجراءه بس بيبقى اوريدي بلاند. انا مش جريء كفايه ان انا يعني ما اظنش حد في المجال بتاعنا عنده الجراءه ان هو يروح رايح شمال خالص كده وتعالوا نجرب مزيكا كلاسيكيه على مشهد حب يعني. طب ايه بالنسبه لك كانت اكتر موسيقى تصويريه سمعت معاك هنا بس ناحيه في مصر لفيلم او لمسلسل؟ مش هو اللي عاملها يعني؟ لا مش هو اللي ايه الحاجه واحده من الحاجات اللي هي بالنسبه لك ايكونيك؟ هشام مثلا. هشام طبعا دي حاجات ايكونيك كتير، بس قصدي لحن معين في مسلسل او حاجه معينه. اظن حاجات عمر خيرت. كلنا كبرنا قبل هشام يعني في الثمانينات. انا فاكره بيسأل اليومين دول في لا بتكلم ان جنرال. يعني اول ما الواحد ابتدى يلعب بيانو كان على طول عمر خيرت في خلي بالك من عقلك. هو خطير بصراحه. طبعا استاذ راجح داوود جدا كوكو دي كانت مفيش حد ما كانش بيلعبها. مظبوط. واستاذ راجح داوود في الكيت كات. لا في حاجات ايكونيك يعني بعد 200 سنه هي عايشه معانا لغايه النهارده. طب سؤال، الحاجات الايكونيك دي بتبقى ايه السبب انها بتبقى ايكونيك؟ ايه السر اللي جوه اللحن اللي بيخليها فعلا تبقى؟ لا حاجات كتيره. بص اولا البرودكشنز، انا بقول له الاحساس. لا وبعدين دلوقتي بقى عندنا عندنا كميه كبيره وعندنا اكسس لحاجات كتير. يعني ما كانش في نتفليكس، ما كانش في ابل، ما كانش في امازون، ما كانش في كميه هو كان في 5 أفلام بيتعملوا هم دول اللي هنتفرج عليهم. فالفيلم لما اتعمل هنقعد نتفرج عليه لغايه السنه اللي جايه لما يتعمل فيلم تاني او المسلسل. ما كانش في كميه المسلسلات بتعمل زي دلوقتي. هو كان مسلسل واحد بتاع رمضان كلنا بنتفرج عليه. فلازم هتكون حافظته. بس لما يبقى عندك كميه كبيره من الاوبشنز زي النهارده اظن بيبقى صعب ان حاجه ممكن تتحفظ قوي زي بتوع زمان. طبعا في حاجات مكمله معانا بس مش زي زمان 100%. طيب انا هسألك بقى سؤال فضولي جدا. يلا بينا. فاكر زمان فاكر توم اند جيري؟ طبعا توم اند جيري. انا مره اتفرجت على دوكيومنتري للموسيقى التصويريه بتاعته. طبعا الكرتون برضو فيه موسيقى تصويريه مش اصعب موسيقى تصويريه بالظبط. اتفرجت مره لقيت ان في اوركسترا كامله مكمله 100% مكونه من 120 بني ادم وهم اللي عاملين الموسيقى التصويريه بتاعت توم اند جيري بالمايسترو بكل حاجه. دلوقتي هل لسه في ناس بتعمل كده ولا كل الادوات الموسيقيه المستخدمه هي بيانو اورج وحاجات؟ يعني انت بتقول لي مثلا بقعد في البيت في اوضه بقفل على نفسي بطلع 207 فبالتالي اكيد ما معكش اوركسترا يعني. فهو هل دي موضه اندثرت ولا لسه موجوده بس بتستخدم في حاجات معينه؟ سؤال حلو. لغايه 2003 و2004 علشان تبقى مؤلف موسيقى تصويريه كان لازم يبقى فيه بادجت كبيره جدا علشان ما كانش في حل غير ان احنا هنسجل اوركسترا. لان معظم الافلام والمسلسلات كانت الموسيقى التصويريه اوركستراليه. في حقبه في التسعينات والثمانينات ان الموضوع كان الكترونيك شويه. هانز زيمر قدم السينثسايزرز، دي كانت حقبه زمنيه تانية والستايل تاني خالص. من اول 2003 التكنولوجي ساعدت الموضوع جدا. بقى في فيرتشوال انسترومنتس نقدر العب على البيانو تعمل لي صوت فايولين كمانجا بالظبط كده. سهلت الدنيا جدا. سؤالك ان هي لسه موجوده؟ هي لسه موجوده في هوليوود لغايه النهارده. بيسجلوا اوركسترز طول الوقت. موجوده عندنا
قليل. هل كانت موجوده؟ طيب كانت موجوده طبعا. ايام الابيض واسود وكده كان كله اوركستراز. كانت موجوده طبعا. اندريا رايدر وكانوا. وبالتكنولوجيا اللي انت بتتكلم عليها دي، فرق الكواليتي ما بين الاوركسترا عمر ما حاجه هتبقى زي الاوركسترا مهما عملت يبان. يعني قصدي انا مش هعرف، بس هتحس بالفرق لو سمعتك الاثنين. بس انا لو سمعتك الاثنين انت هتعرف بالظبط. يعني لو سمعتك نفس المقطوعه الموسيقيه بالاوركسترا او من غير 100% هتحس بالفرق. اوكي. الفكره ان انا ما بسمعكش الاوركسترا بس واحده ب5 جنيه وواحده بمليون جنيه. مش ب5 جنيه قوي. لا يعني مش قصدي 5 جنيه، مش قصدي 5 جنيه ان انت تاخد 5 جنيه يعني. انا قصدي لا فاهم. 5 جنيه ان انت بتدوس على زرار في الكمبيوتر مزبوط. بيغير لك ناي، بيغير لك اورج، بيغير لك مزبوط. درامز. يعني التكنولوجي وانس ان انت جبتها خلاص. بس اوركسترا كل مره هتجيب 120 واحد يقعدوا كل واحد بالآلة بتاعته بس عشان تحس الفرق لازم برضو تسجل في اوركستراز اللي هي دي شغلتها. يعني دلوقتي بقى في اوركسترز كتيره طالعه من شرق اوروبا، وناس كتيره من مصر بتروح تسجل فيها. انا اللي ودني الاوركسترز دي صوتها مش حلو، مش زي الاوركسترز اللي في LA اللي بتسجل في اليوم فيلمين ودي شغلتهم من اكتر من 80 سنه محترفين الشغلانه دي. وخلي بالك البادجت بتاع الاوركسترز غاليه جدا. يعني عشان نسجل ساعة في اوركسترا في زي في LA انت رقم مخيف. يعني ممكن يبقى اعلى من البادجت بتاعت الفيلم كل حاجة يعني. فالناس في شركات انتاج كتير بتبقى نفسها عايزة تسجل حاجة اوركسترا، فالبادجت بتاعتهم لا احنا هنسجل مثلا 10 دقايق، فبتسجل التتر. ممكن ان هي دي بتبقى مقطوعه موسيقيه كبيره، دي ممكن تتعمل اوركسترا والباقي يتعمل ديجيتال بالظبط كده. برافو عليك. فدي نفس الفكره بالظبط بتاعت الفرق ما بين لما بتسمع مزيكا على الفينيلز بتاعت زمان عن دلوقتي الحاجات الديجيتال. رغم ان هي اكيد الديجيتال اجمد، اكيد الديجيتال متطور اكتر، ممكن يبقى أكتر. انضف فعلا مزيكا بيور اكتر. بس الفينيل ليه صوته ويخليك تعيش في المود اكتر. ما اعرفش ايه السبب الاساسي. النوستالجيا بتاعتك مع الريكورد القديم ده. بس حتى الصوت تحسه كده فيه زي صدى الصوت كده ورا. مش نوستالجيا، في مننا ما حضرش اصلا الفينيل القديم. يعني انت لو ما بتسمع بتتكلم على كواليتي الصوت بين الفينيل والموبايل. بص 100% الكواليتي بتاعت الصوت دلوقتي احسن من زمان. ده اكيد ميك سنس. زمان ما كانش اصلا ما كانش فيه بيس في الريكوردز القديمه دي. ما فيش بيس زي دلوقتي. دلوقتي بتسمع الرامبل بتسمع فريكونسي اكبر بكتير. عمري ما فكرت في الموضوع انه ما كانش فيه بيس فعلا. طب لما ترجع تسمع الحاجات حتى العربي بتاعتنا زي ما بيقولوا دلوقتي الدروب. زمان كان الدروب بتاعه بالصاجات. يعني لما بشغل اغنيه بعدين مره واحده تن دي كانت الدروب بتاعته عشان الهاي فريكونسي. دلوقتي الدروب بقت بالبيس. بس هو البيس ده انا فاكره في السماعه ملوش دعوه بالاسطوانه. ايوه زمان ما كانش بيقدر يكابتشر اوكي البيس ده بالتكنولوجي بتاعتهم زمان. اوكي. طيب بالنسبه هنرجع للحته بتاعت الاوركسترا تاني، لان هي يعني انا حاسس ان هي هي كانت اساس الشغلانه زمان. يعني لو قلنا اوركسترا زمان او دلوقتي وانت شغال ديجيتال، لو انت بودوك الاوركسترا تبقى انت المايسترو ولا تبقى انت اللي بتدي المايسترو النوتة وهو اللي في كومبوزرز بيقدر هو يكوندكت الاوركسترا، لان هي ده علم تاني خالص. يعني دي ليها دراسات تانية خالص. في ناس كتيرة دارسة الموضوع ده. بس انت الكومبوزر اللي بيدي المايسترو والمايسترو هو اللي في خطوة قبليها. يعني هو كان سؤال يعني انا لا عندي فضول بس. لا هو سؤال حلو لان الناس كتيرة مش عارفة ان هو فاكرين ان هي كومبوزر على الحلقة او الفيلم. لا هو في خطوات كتيرة من بعدي. هياخد في واحد اصلا هياخد المزيكا اللي انا بعملها لو هنسجل يعني اوركسترا، ده اسمه اوركستريتور. هيشوف اللاينز اللي اشرف عاملها دي تنفع اصلا الاوركسترا تلعبها. يعني ممكن ابقى عامل لاينين للفيرست فايلينز بيقسموها فيرست فايلين وسكند فايلين، يعني لو 2 سيكشنز كده. فانا اشرف عامل خطين لاينين للفيرست فايلين. هو اصلا الاوركسترا هننفع نعمل الموضوع ده؟ لا هنضطر ندي اللاين التاني ده مثلا للفلوتس. او هو بياخد بقى الاشرف عامله وميك شور انه نقدر الاوركسترا تلعبه مظبوط.
وبعد كده بقى ان الاوركسترا بتسجل. انا اخر سؤال على الاوركسترا والله بس ده انا احب ممكن نتكلم عن الاوركسترا لغايه. هو الاوركسترا جميله يعني. وبرضه انا توم اند جيري هم اللي كانوا معلقين معايا. دلوقتي اجن الفرق بين الاوركسترا والديجيتال اللي احنا بنشتغل عليه اليومين دول بالذات في السوق المصري لانه اسهل واسرع واحنا على طول بنبقى عايزين. الاوركسترا بيبقى فيه 100 واحد كل واحد ماسك آلة موسيقية مختلفة. مظبوط. في الأوضة الضلمة اللي انت شغال فيها مبقاش في غيرك. معلش انا يعني الوحدة معلش. فانت بتقدر تعوض ازاي 100 شخص ب100 آلة؟ انا بكتب اللاينز بتاعت ال100 انسترومنت دي. يعني لما تفتح الكمبيوتر كده هتلاقي خطوط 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 خطوط، كل خط من دولت هي آلة في الأوركسترا. حلو. وفي الآخر خالص دوس بلاي. لا بس خلينا نرجع للبداية. كل خط من دول في حد لازم يلعبه. مظبوط. انت اللي بتلعب كل ال100 خط. مظبوط. يعني انت بتعرف تلعب كل الآلات دي؟ ما بلعبها على البيانو ولا كله على الأورج على البيانو؟ على البيانو، كله على الكيبورد. يعني ايه كله على الكيبورد؟ لا معلش اشرحها له. دلوقتي انا عايز صوت فايلن، بدوس على الكيبورد بيروح لاعب صوت الفايلن. ايه ده ازاي؟ يعني انا مثلا هلعب نوتة الدو، ماشي خلاص، هو وانا مختار التراك بتاع الفايلن، اوكي، هو بس بيتريجر النوتة الدو بتاعت الفايلن. اوكي، العب الري يلعب لي ري. عارف عملوها ازاي؟ جم بيروح جايب الاوركسترا، بيروح جايب مثلا السترينجز الفايلن، خلاص، بيروح يقول له العب نوتة الدو بالراحة، يروح لعب بوم يسجلها سكوت، بعدين نفس النوتة اجمد شوية بوم. ماشي كده انا فهمت والله. هي دي فهمتني على فكرة. فانا لما اجي والله فانا لما اجي العب نوتة النوتة اللي هم سجلوها العبها بالراحة، تلعب لي النوتة بالراحة. ما انا ممكن مش عايز العب كل حاجة مثلا عايز العبها بالراحة. هو مسجل بقى كل اللايرز دي، فانا على الكيبورد العب نفس النوتة بالراحة اجمد. عشان كده انت بتحتاج الكيبورد، مش عشان مش متسجله وخلاص، عشان انت عايز لما تلعب النوتة بتلعبها على ديفرنت بالظبط قوة النوتة. ماشي خلاص. فسجل هم بقى مسجلين الاوركسترا في كل الآلات متسجلة بكل من بالراحة خالص لضعيف بكل الستايلز. غير زمان ما كانش فيه الكلام ده. يعني انا شفت فيديو لجون ويليامز وهو بيشتغل على اي تي، يعني ستيفن سبيلبرج جايب له المكنه بتاعت زمان اللي كانوا بيتفرجوا عليها دي، ويوقف ويقعد على البيانو ويشغل. احنا مرفهين قوي الايام دي، مرفهين جدا. زمان كانوا بيشتغلوا بجد. بس احنا بما اننا بنتكلم بقى على الاوضه الضلمه والميت لاين، هو انت المشهد بياخدك قد ايه؟ يعني انا كممثل ممكن على حسب المخرج طبعا وعلى حسب طول المشهد، بس انا كنت حكي لك وفين في اليوم كده بس ساعات ممكن مشهد يبقى دقيقتين، ممكن عادي ياخدنا 5-6 ساعات. ممكن تبقى في المود يخلص في الدقيقتين، ممكن تاخد وان شوت يخلص في الدقيقتين بتوعه، يبقى ماستر سين. بالنسبه لك انت ايه؟ انا زيك بالظبط. ممكن السين ابقى في ذا رايت مود والفكره حاضره وتخلص حالا، وممكن نفس السين يقعد معايا اسبوع. يعني حسب زي الوحي، يعني موجود تمام، الفكره موجوده، المود موجود. في حاجه يعني في مسلسلات بتبقى المود الحلقه كله بيبقى تقريبا واحد، فده بيبقى اسهل. في حاجه زي غرفه 207 كل دقيقتين 3 حاجه، رعب رومانسي بقى طالع نازل، فده بيبقى مجهود اصعب بكتير طبعا. انت عندك بروسس طيب بتعملها كل مره عشان تطلع 100%؟ اول ما نمضي العقد واروح البيت وابتدي الفكره عقد وبناخد اللي ما بناخدوش دفعه التعاقد ونتصور هي دي. احب اطمن عليك برضه. لا عيب عليك. نروح البيت يبتدي الذعر. ده المسلسل اللي هفشل فيه كل مره هي دي هو ده الفيلم او المسلسل اللي الناس هتكتشف ان انا ما بعرفش. هو ده اللي هيكسرني. كله جه صدفه قبل كده بالظبط كده. الذعر ده لغايه
ما تشوف اول مشهد يتبعت لك، والفكره اللي انت فاكر ان هي هتمشي وتحطهم مع بعض وتقول انت بتعرف على طول. يعني لو انت بتتفرج على المشهد واشعرت خلاص بتبقى عارف هي دي. يعني في حاجات ما فيهاش كلام بتبقى عارف هي دي. يعني ما اي حد هيتفرج عليه هيقول ده يعني دولت اتولدوا مع بعض. بس ممكن الممثل ما يساعدكش بقى. منطقة حساسة دي. جيت في حته. بص من انا شغلتي ان انا يعني اساعدك بتلمع السين يعني. بص كتير الممثلين في مصر انا عارف قد ايه هم بيتعبوا بجد. يعني مفيش حد بره بيصور بال20 ساعه دي، مفيش حد بيعمل كده. ده 20 ده حلو. مفيش حد بيعمل كده. فلما تطلب من الممثل في الساعه 19 انه بعد ما خلاص بقاله 8 ساعات قاعد بيعيط في نفس المشهد وتطلب منه خلاص صعب قوي ساعات خلاص لو كنت مين على الجرح كده. ايوه ده حقيقي. انت عارف المصيبه فين؟ ان في الاجان بنصور باللوكيشنز. فلو انت بيبقى في مثلا المسلسل عباره عن 4 لاينز 4 خطوط دراميه، بيجي الكابوس اللي هو اللوكيشن بتاعك اللي هو بيتك او شغلك. اللوكيشن ده اللي هو مش منطقي ان يبقى فيه 2 ممثلين بيمثلوا مشهد وانت مش فيه، لان هو في اوضه نومك مثلا. فانت بيروحوا يصوروا معاك بيتك ده في 5-6 ايام مثلا في 120 مشهد. تمام. فانت 120 مشهد دول انت فيهم لان هو بيتك. فبتيجي كل يوم تروح التصوير. طبعا بنقول ان احنا هنصور 12 و14 ساعه، ساعات الموضوع بيخش في 22 ساعه. تبقى كل يوم بتصور 14-15 مشهد، ويبقى مثلا في 7 منهم بتعيط و5 مش عارف ايه. فبتيجي في الاخر نشفت خلاص مفيش، محتاج اشرب ميه بقى واحط جليسرين عشان الدنيا تشتغل. ملاش حل. صعبه قوي. لا الظروف. بص الظروف العمل في مصر اكيد اصعب من بره. يعني هم عندهم صعوباتهم واحنا عندنا برضو صعوباتنا. صح. فنرجع للنقطه ان انا لازم لو خلاص الممثل في تايم لاين البرودكشن مش هيديك فرصه خلاص احنا بكره لوكيشن تاني وخلاص يا باسل لازم نمشي. خلاص هناخد الشوت ده وده اللي هشتغل بيه. ممكن المخرج وهو بيمنتج يحس ان باسل ما ادانيش بالظبط اللي انا عايزه او كنت عايز ايموشن اكتر. هي احنا المزيكا هي تول في الاخر، كله بيساعد في الاخر بالظبط. المونتاج والمزيكا علشان نوصل الايموشن المخرج عايزه من الحدث او السين. خلاص احنا المزيكا تول زي الكالرينج زي المونتاج زي الساوند افكتس. ايه المطلوب ان الواحد يعمله او يدرسه عشان يبقى مؤلف موسيقى تصويريه؟ يعني لازم يبقى طبعا بيعزف آلة، يعني عشان تقدر تستعمل الآلة دي في انك تطلع موسيقى. وبيقرا نوتة؟ لا مش شرط خالص. مش شرط. لا احنا التكنولوجي دلوقتي اتغيرت. يعني لما بلعب مثلا حاجة على البيانو هو البيانو بيكتب لي النوتة بتاعتها على طول. يعني لو عايز العب حاجة مش اوريجينال بقرا النوتة وبلعب على اساسها. ممكن تطلعها بودنك او تقرا النوتة بتاعتها. بس لو انت اللي مؤلف الموسيقى مش شرط خالص انك تقدر تقرا. اوكي. في آلة دايما بتطلع احسن. يعني البيز لو انت مبتدي بآلة معينة هتبقى دايما دي الناس بتبقى اكتر ناس تالنت. انا اظن اسهل آلة تبتدي بيها هي البيانو لان هي فيها الرينج كله. اوكي. وبعدين هي الآلة الاولى لما هتيجي توركستريت كده على الكمبيوتر. اوكي. هي دي الآلة الوحيدة اللي تقدر تستعملها انك تبتدي توظف الآلات زي ما كنا بنتكلم اللي هم ال 120 آلة بالظبط. ناس كتيرة بتبعت لي انا بألف موسيقى تصويرية. اقول له طب يعني ابعت لي اسمع. فيبعت لي مزيكا. اقول له ايوه بس موسيقى تصويريه يعني في فوتج او في مشهد وانت عامل له موسيقى عشان اشوف الدنيا ماشيه ازاي. فيقول لي لا ما انا ما عنديش. فسؤالي اللي بعديه اللي هو طب انت عرفت ازاي انك تقدر او مستعد انك تالف موسيقى تصويريه لو انت ما الفتش حاجه على صوره؟ طب هل انت شايف ان في موجة جديدة شباب جديدة طلعت بتعمل موسيقى تصويرية بعد
الهوجه بتاعت تيك توك وانستجرام والحاجات دي كلها، الباك جراوند ميوزكس بتاعت كل الريلز والحاجات دي ما بقتش موسيقى تصويريه قد ما هي موسيقى زي الرينج تون بتاعت التليفون. اوكي بتشتريها، ودي شغلانه تانية. وموسيقى الاعلانات دي رياضه، فدي ما تنزلش تحت موسيقى تصويريه، لان في الاخر الناس بتاخدها وبتحطها على بالزبط. حاجه ايموشنال ونفس الكونسبت. مظبوط. ما اظنش ان هي ممكن نحطها تحت موسيقى تصويريه. احنا كده بنعمل موسيقى تصويريه في الريلز بتاعتنا. بقول لك يا باشا هنعمل على السوشيال ميديا حاجه زي سؤال مسابقه كده، واللي هيجاوب صح ويكسبها هنبعت له التيشيرت بتاعه البودكاسترز اللي عليها اللوجو بتاع البودكاسترز اللي ممضيه منك. لذيذه جدا. ايه رايك في الفكره؟ حلوه جدا. نورتنا مسيو. والله انا المتشكر جدا ان انتوا اتحتوا لي الفرصه ان انا اتكلم براحتي. ده شرف لينا. والله نورت البودكاستر. ثانك يو حبيبي، ربنا يخليك. اطول واصعب ومن احلى البروجكتس اللي اشتغلتها في حياتي. دي حياتي هي السبب في ان انا ابتدي رحله الموسيقى التصويريه باحتراف. دي الحب الاول في حياتي، خصوصا القطط اللي كان نفسي اتكلم عليها يعني. بس من ألذ البودكاست اللي انا بتفرج عليها.